بيضلوا راكدين ليحصلوا على كل شي، آخر شي بيموتوا، مصاريهم بتتوزع وبيوتهم بيسكنوها غيرهم، والناس اللي بحبوهم بينسوهم. بس بتعرف أنا بحسدهم، ارتاحوا، الله أعلم إذا ارتاحوا. قلي يا هارون، كيف فيني ساعدك؟ عن جد عم تحكي مدى؟ ايه عن جد. يعني في مجال يصير في معانقة، يعني التحام وبوسة واحدة يعني؟ لا هارون، انت فهمتني غلط، انا قصدي ساعدك على طريقتي مو على طريقتك. على اساس كثير في فرق بين طريقتي وطريقتك، لك ليه عم تمنعي؟ لك شو صار لي؟ شو بك هارون، شو جنيت؟ ما حخليك تلمس شعرة مني، فهمان؟ بعد عني. مستحيل. ليش هون؟ ما بعد عني، يلا روح، اطلع لبرا يلا. حريحك مني على الخالص. شو رح تساوي؟ رح انتحر. ايه بيكون احسن. يلا يا جبان، نط نط وريحني منك. لهالدرجة بتكرهيني؟ هارون طلع فيه، عم قلك طلع فيه. انت بتقدر تتجوزها لخدامتك اللي بتموت عليك؟ جاوبني. ليش؟ انه ما بحبها. وانا كمان نفس الشيء. لا تجبرني ساوي شيء انت ما بتقدر تساويه. كرمال الله يا هارون، ارحم حالك بقى وارحمني. شو عم تساوي انت وياه هون؟ خير معلم، شو صار معك؟ ان شاء الله انتهت القصة بينك وبينها؟ انتهيت؟ هلا بلشت. ليك عبود، ليك نجيب، ما بعرف شو بدي اساوي. توقفوا هون، متر واحد ما بتخليها تبعد عن نظرك، متر واحد، فهمان؟ تعين حارس، 2، 10، قد ما كان، لشوف يا انا يا هي. بدي نزلها على خانتي. عمك واختك مو راجعين. مو راجعين، بس عم دور عليهم. ما بدك اغسل لك جراباتك؟ لا. سوي لك اكل؟ لا. سوي لك شراب؟ لا. حط لك غنية نانسي عجرم، اشتكي منه. غنية شو؟ اشتكي منه. اشتكي منه؟ لا. طيب شو سوي لك؟ ولا روح جناني. شو بدك صير لك اليوم؟ تحبيني نور؟ اي والله كتير، ودائما بيقول رب يا ريت هارون بحبني مثل ما انا بحبه. انا جيت. تعال عندي انت وعبود. ايه وجيب معك شيخ. ايه ايه بدي اكتب كتابي هلا بتعرف. وين رايح يا خالو؟ امي يا امي، تعي شوفي خالو وين رايحة بصاص الليالي. وين رايحة؟ امي الله يخليكي، انا ما عاد لي قاعدة هون، حاسة حالي تقلي الجبل على قلبكم. سريعة ما بتعرفي لساتها على ذمتي؟ امي قولي له انا ماني راح اتجوز، واذا طلقني كتر خيره، واذا ما طلقني ما رح يتغير شيء، لاني ما رح اتجوز بحياتي. هي تفوت احسن ما اتصرف تصرف غلط. ها؟ امي قولي له الله يخليه لا يزيد على قلبي، انا اللي فيني مكفيني، خليني اروح وتخلصوا من همي، اذا ما بده ياني ليش قاعدة هون؟ امي سمعتي شو عمل لي؟ خليها تفوت، ما بدي لم علينا العالم باخر الليالي. فهمنا بقى انت وياها، لسه شبر بيناتكم، قولي له قولي له قولي له قولي له، فوتوا بقى استرونا عند هالمسا. فوتي لجوا، فوتي.